أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكفى بالله وليا يا الله يا ناصر. وكفى بالله نصيرا يا الله يا ناصر. وكفى بالله وكيلا يا الله يا وكيل. وكفى بالله شهيدا يا الله يا شهيد. وكفى بالله حسيبا يا الله يا حسيب. وكفى بالله عليما يا الله يا عليم. وكفى بربك هاديا ونصيرا يا الله يا هادي. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا يا الله يا خبير يا بصير. وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا يا الله يا قوي يا عزيز. والحمد لله رب العالمين يا عفو يا غفور. والحمد لله رب العالمين يا ظهير يا كبير. والحمد لله رب العالمين يا طاهر يا مطهر. والحمد لله رب العالمين يا ناصر يا منتصر. والحمد لله رب العالمين يا ظهور يا شكور. والحمد لله رب العالمين يا باعث يا وارث. والحمد لله رب العالمين يا طالب يا غالب. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم. والحمد لله رب العالمين. وكفى بالله وليا يا الله يا ناصر. وكفى بالله نصيرا يا الله يا ناصر. وكفى بالله وكيلا يا الله يا وكيل. وكفى بالله شهيدا يا الله يا شهيد. وكفى بالله حسيبا يا الله يا حسيب. وكفى بالله عليما يا الله يا عليم. وكفى بربك هاديا ونصيرا يا الله يا هادي. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا يا الله يا خبير يا بصير. وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا يا الله يا قوي يا عزيز. أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك
مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم لا تدع لي ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو علانية وأتوب إليه، من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم غفار الذنوب ذو الجلال والإكرام، وأتوب إليه من جميع المعاصي والذنوب والآثام، ومن كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ ظاهرا وباطنا وقولا وفعلا، في جميع حركاتي وسكناتي وخطراتي وأنفاسي كلها دائما أبدا سرمدا، من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم، عدد ما أحاط به العلم وأحصاه الكتاب وخطه القلم، وعدد ما أوجدته القدرة وخصصته الإرادة، ومداد كلمات الله، وكما ينبغي لجلال وجه ربنا وجماله وكماله، وكما يحب ربنا ويرضى. وكفى بالله وليا يا الله يا ناصر، وكفى بالله نصيرا يا الله يا ناصر، وكفى بالله وكيلا يا الله يا وكيل، وكفى بالله شهيدا يا الله يا شهيد، وكفى بالله حسيبا يا الله يا حسيب، وكفى بالله عليما يا الله يا عليم، وكفى بربك هاديا ونصيرا يا الله يا هادي، وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا يا الله يا خبير يا بصير. وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا يا الله يا قوي يا عزيز. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. اللهم لا سهل إلا ما جعلته
جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق. وكفى بالله وليا يا الله يا ناصر. وكفى بالله نصيرا يا الله يا ناصر. وكفى بالله وكيلا يا الله يا وكيل. وكفى بالله شهيدا يا الله يا شهيد. وكفى بالله حسيبا يا الله يا حسيب. وكفى بالله عليما يا الله يا عليم. وكفى بربك هاديا ونصيرا يا الله يا هادي. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا يا الله يا خبير يا بصير. وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا يا الله يا قوي يا عزيز. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى. وكفى بالله وليا يا الله يا ناصر. وكفى بالله نصيرا يا الله يا ناصر. وكفى بالله وكيلا يا الله يا وكيل. وكفى بالله شهيدا يا الله يا شهيد. وكفى بالله حسيبا يا الله يا حسيب. وكفى بالله عليما يا الله يا عليم. وكفى بربك هاديا ونصيرا يا الله يا هادي. وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا يا الله يا خبير يا بصير. وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا يا الله يا قوي يا عزيز. يا ستار العيوب يا
مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين اللهم إني أعوذ بك من البخل اللهم إني أسألك العافية لا إله إلا الله الملك الحق المبين رب أدخلني مدخل صدق رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني سبحان الله وبحمده عدد خلقه اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم حسبنا الله ونعم الوكيل يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين يا ستار العيوب يا مسبب الأسباب إياك نعبد وإياك نستعين